بسم الله، على بركة الله. ها المرسيدس، اللهم بارك وزيد في ذلك. يلا دابا غادي نمشيو لل travail، نمشيو للخدمة. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله. بسم الله، توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. الحباب، الميساجات اللي كيوصلوني، اللي كنقراهم بزاف في انستغرام وفي تيك توك، هو واش تيك توك كيتخلص؟ كيصحاب لهم هاد المرسيدس شريتها من تيك توك. شي تعليق كنقراهم تموت بالضحك. واحد قال لك من غير الحشيش مستحيل تشريها، زعما على اساس انه الحشيش باقي فيه الفلوس. الله يهديك يا اخي، الله يهديك. باش نجيكم من الاخر، نقول لكم ولا بلاش؟ نقول لكم، لان شحال من واحد كيبغي زعما يعرف المصدر ديال الفلوس منين كيجيو. واش زعما التيك توك كيتخلص حتى لهاد الدرجه؟ واش الفيسبوك كيتخلص حتى لهاد الدرجه؟ واش هو واحدة قالت لك هادي، واش هادشي من ماكياج؟ الا كان من ماكياج بغيت ندير محل حتى انا. ماشي القضية ديال الماكياج ولا ديال التيك توك ولا لا لا، القضية كتتعلق بالتجارة الالكترونيه. باش نجيكم من الاخر، شوف خويا، بغيتي تخدم على راسك دخل في التجارة الالكترونيه، عندها مستقبل كبير وفيها الفلوس، فيها ما يدار والسوق كبير. الا كان عندك محل خدام في المدينة ديالك، مثلا عندك ال clients ديالك غيكونوا محدودين، مثلا عندك واحد، نقولوا نعطيكم غير مثال، عندك واحد 10 ديال ال clients مثلا في النهار كيتقداو من عندك، في النهار كتربح معاهم واحد 500 درهم. الا دخلتي التجارة الالكترونية كتخدم مع المغرب كامل، وعوض باش تخدم مع 10 ديال ال clients في المدينة كتخدم مع 10 ديال ال clients في كل مدينة، يعني كتضرب واحد 200 client، 300 client ولا اكثر. عوض باش تدخل 500 درهم كتدخل 5000 درهم او اكثر او اقل. انا عطيت لكم غير مثال، انا ما تعمقتش بزاف في التجارة الالكترونية اللي فيها بزاف ديال الحوايج باقي ما عرفتهمش، ولكن على اي استغليت هاد الفرصة ديال التجارة الالكترونية وديال الناس اللي كيتابعوني وديال الانترنت والتكنولوجيا والانستغرام والتيك توك، وهذا اللي الصالح ديالي استغليته وربحت فيه الفلوس. اما ديال القضية انه واش زعما المحل ديال الماكياج غيدير الفلوس، ماشي حتى لهاد الدرجة كاع. تيك توك واش كيتخلص؟ ما كيتخلص. انا فيسبوك اللي كيخلصني، فيسبوك هو اللي رابح معاه شوية ديال الفلوس، اما تيك توك ما كاين والو. يلا على بركة الله، دابا غنديماريو باش نمشيو المحل في المرسيدس. بسم الله، توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. دابا غادي نمشيو للمحل نشوفو شنو كاين، ونبداو الخدمة في هذا النهار الجديد.